لازم تعرف انه خطة الحكومة المستقيلة كان من اهدافها امتصاص الخسائر، اعادة انطلاق الحركة، العمل مع المصارف بحسب حجمها الحالي، تمويل الاقتصاد الجديد عند الانطلاق، لانه كان لبنان موعود بحوالي 25 مليار دولار من الدول، وبتحدد الخطة انه بدها حوالي سنتين للخروج من الازمة كليا. دخلكن قديش صار مارق؟ شي سنة ونص؟ المهم بعد 3 أو 4 أسابيع من التصويت على خطة الحكومة بالموافقة بالإجماع مع كل الوزراء، بتقوم لجنة تقصي الحقائق المنبثقة عن لجنة المال والموازنة، يعني كل الأحزاب تقريبا، وعم قول هيك لأنه يلي ما كان موافق هو موافق ضمنا لأنه بالسلطة. المهم هيدي اللجنة بيعترضوا على الخطة وبيسقطوها. فينا نعرف ليش كانوا موافقين بالمجلس وليش بطلوا موافقين باللجان؟ وبنسأل كمان، مزبوط انه بنك لازار بوقتها كان عم يترجى مصرف لبنان ليحكي معه وحاكم المصرف ما قبل؟ ما علينا، حكينا شي عن خطة الحكومة ورح نحكي اشياء تاني بعد شوي، بس خلينا نسأل شو كانت خطة السلطة. كانت خطة السلطة ولا تستثني منهم احد، كانت خطة السلطة ببساطة انهم ما بدهم يتحملوا الخسارة ولا يفضحوا خسائرهم ولا حجم المساهمة الكبير للمصارف بالخسائر يلي هي بالحقيقة من اموال المودعين مش من رؤوس اموال المصارف. وخلينا نفوت بشوية مقارنة. كانت حسابات الحكومة انه الدولار بيوصل ل 4000 ليرة، وودايع صغار المودعين والطبقة الوسطى، يعني اي حدا رصيده تحت ال 500 ألف دولار ما بيتحمل أي شيء وبتبقى أموالهم إلهم، ويلي رصيده فوق ال 500 ألف دولار بتملكوا أسهم بالمصارف يلي مصرياتهم فيها لحد حوالي 30% من حجم أموالهم. أما نتائج خطة السلطة، ومع التحفظ الشديد على خطة للسلطة، كان بعض نتائجها إنه الدولار وصل لل 20 ألف وراح يضل يطلع. في خلاف ظاهر بين السلطة والحكومة على تطبيق خطة هيركات، بغض النظر عن تفاصيلها ومعاييرها هو بالحقيقة تطبيق لهيركات بطريقة فوضوية غير علمية. بالاتفاق بين السلطة والحكومة بيتجلى بحجب الودايع عن المودعين، بمنعهم من سحب العملات الأجنبية، باستثناء تفنيسة السحب من ودايع الدولار على معدل صرف 3900 يلي أقر مجلس شورى الدولة عدم قانونيته وضل ماشي بقدرة قادر، وتحديد سقف السحوبات النقدية من الودايع بالليرة اللبنانية، ومسرحية تعدد أسعار الصرف داخل النظام المصرفي نفسه، ومسرحية شراء الودايع بشيكات مصرفية مخصومة بلشت بنسبة خصم 30% ووصلت لنسبة خصم بتتخطى ال 75%. وطبعا قالوا جماعة السلطة انه رح يجينا مصاري من برا، نرجع مصاري المودعين ومنعيد تأهيل المنظومة المالية والى اخره. وهون بنسألهم سؤال، اذا اجا مصاري على المصارف من بكرة الصبح شو رح تعملوا فيهم؟ وين رح توظفوهم؟ بنحب نذكرهم انه مصرف لبنان ما عاد قادر يغطيهم بفوائد عالية ليستقطبكم. شو بتعملوا بالمصاري؟ سندات دولة كمان ما عاد في، تديين الدولة ما عاد تزبط، شو رح تعملوا بالمصاري؟ انا مثلكم ما فهمان شيء ولا بقدر حط احتمالات، لانه لا السلطة ولا الحكومة عندها خطة للخروج من الازمة، ولا عم يتقبلوا اقتراحات، ولا عندهم سلم اولويات للتصرف بالمقدرات، ولا خطة تأشف يلي هي بديهية باي ظروف استثنائية مشابهة. حتى انهم رافضين التحقيق والتدقيق ملفات الصرف والانفاق بطريقة وقحة ومفضوحة. شو رح يعملوا بالمصاري؟ يمكن يحولوهن لبرا، مثل ما تحولت الاموال يلي اندفعت على اخر يوروباند قبل امتناع الحكومة الجديدة عن الدفع. ما بعرف. وبالمناسبة بحب اسأل، لما مصرف لبنان كان عم يسمي الخسائر موجودات اخرى انه خسائر وموجودات، شو كان قصده؟ وخاصة انه هالموجودات يلي مش موجودات وصلوا لل60 مليار دولار. وقبل ما تسألني عن مراقبة ومحاسبة البنك المركزي، بحب وضح انه بيتراقب مصرف لبنان من السلطة السياسية اولا، ومن موظف فئة اولى وهو مفوض الحكومة يلي تابع لوزير المالية. وهيدا الحكي طبعا لنص المادة 41 من قانون النقد والتسليف. مفوض الحكومة بيكون فعال اذا كان مسمح له يدقق بكل شيء، واذا كان في بظهره حكومة قوية بتضغط لتنفيذ قراراته. وهيدا شيء ما انوجد من التسعينات للأسف، ولما انوجد على وقت الرئيس لحود والرئيس الحص وحاولوا يضغطوا، عاداهن الحاكم وبطل يحكي معهم وعرقلن الحكومة لفترة طويلة. ما علينا، هيدا بالنسبة للحكومة ومراقبتها. أما بالنسبة للسلطة السياسية، مين بده يحاسب الحاكم؟ ما هن متفقين مع بعض وبيغطوا على بعض، مصالحهم مشتركة ومتداخلة، بيتعاملوا مثل الإخوة يلي بيكونوا إيد وحدة وعم يتصرفوا بورثة أبوهم يلي خلفهم. معناها إنه في حاكم بس ما في حدا يحاسب. وإذا بدك تخيل شو انعمل من لما استلم الوظيفة لهلا، وإذا بدك شوف بعينيك الواقع.
وهون لازم تعرف انه البنك المركزي بلبنان مفلس، وهيدا شي مش صاير بأي بلد تاني. وكمان لازم تعرف انه خسائر المصارف صارت اكتر من راس مالها، وهيدا الحكي باعتراف المصارف نفسهم. ولازم تعرف انه ما في بلد ولا منطق بيسمح انه المودع يخسر وصاحب المؤسسة ما يخسر. ما بتصير ولا بيقبلها عقل ولا اصول ولا انظمة حرة، بس للأسف هيك صار بلبنان. بالقانون ما بيحق لمصرف منع المودع ياخد مصرياته، وبلبنان صارت وما حدا عمل شي والكل بس عم يتفرج. وبطبيعة الحال بما انه هودي الناس مش فارقة عندهم لا وطن ولا سمعته، راح تكون نتيجة يلي عملوه انه مين بعد يقبل يحط مصاري بلبنان، مين بده يآمر بمصرياته. نتيجة للأسف كانت تدمير السمعة وتدمير النظام المصرفي يلي كان لفترة طويلة حل كتير ناس كانت تهتم بالسرية وحرية نقل الأموال. دمروا كل شي وبلا رجعة وآخر همهم، وبعده المصرف المركزي مكمل بكذبة السرية المصرفية يلي بيستعملها بس بده ضد كل حدا بده يحاسبه، ومكمل بخبريات هندسات مالية استحى صاحب دكانة يمرقها على ختيارة بالحي. وللأسف المتوقع دائما وأبدا السلطة عم تعمل شي واحد، شي ما بيتسمى إلا إجرام ممنهج، إجرام متفقين عليه، إجرام مصرين يمشوا فيه. وقصة طوابير الزل هي بس لإلهاء الشعب ومنعه وإشغاله عن أي ردة فعل ضدهم. إلهاء الشعب بالبنزين والدواء والكهرباء والخبز وكل مقومات الحياة عم يعطي نتيجة جيدة للسلطة. خطتهم ماشي، إجرامهم ماشي، عم يتحكموا بكل شيء، عاملين حساب لكتير شغلات دارسينها من الألف للياء. والشعب مثل ما قال كبير العرافين بيتعود، وهيك عم يصير. السلطة كانت عايشة على الشحادة وبعدها بدها تعيش على الشحادة. تتذكروا الهبات يلي اجت على لبنان بعد حرب تموز 2006؟ السلطة تصرفت بالأموال من دون ما يفوتوا على الخزينة دولار واحد، يعني من برا لبرا، يعني انصرفوا ما في دليل على صرفهم، ويلي مسجلين بالمالية هن أقل من 10 ملايين دولار، بينما قيمة الهبات كانت أكثر من 3.5 مليار دولار. هيدي عينة عن طريقة شغل السلطة، وعلى مثل هذه فقس ما سواها. وطبعا الدول كانت عارفة بهالتفاصيل والهدر والسرقة. والمنيح بالموضوع انه بطلوا يقبلوا يبعتوا اموال، صاروا يبعتوا عينات مادية، مساعدات غذائية، طبية، لوجستية الى اخره. ما في اموال توصل على ايد السلطة، لانه بحسب اول الدول السلطة فاسدة، مع انه هودي الدول هن ذاتهم كانوا داعمين السلطة ولا زالوا عم يتفاوضوا معهم، وما فينا نلومهم لانه كانوا عم يشتغلوا لمصالحهم ومصالح بلادهم. اما السلطة يلي عنا يلي ما بينفع معها لا لوم ولا حكي، هي وصلتنا لهون بسبب جشعها وقرفها. وهون لازم نشير لموضوع كتير مزعج، وهو انه في كتير اصوات عم تحاول تحط المشكلة كلها بالعقوبات، وعم يروجوا ليل نهار لهالموضوع، وهيدا شي كتير خطير وفي تبرئة للفاسدين وللسلطة أجمعين. عيب ينقال المشكلة بالعقوبات، حتى لو كانت العقوبات هي جزء من المشكلة بشكل عام. ولو في عقوبات جدية ما كنا بنقشع تحويلات خارجية ولا فريش ماني من المصارف ولا OMT ولا مانيجرام. الجزء الأكبر من مشكلتنا هو فساد السلطة والمنظومة المهترية. على كل حال هيك سلطة ما فيك تتوقع منها إلا يلي عم تشوفه، والآتي أعظم. خد مثل واحد، نتائج استقطاب الودائع ضرب الانتاجية الوطنية بكل أشكالها، فوتنا بمصيبة استيراد كل شيء، خلانا بحاجة دائمة للعملات الأجنبية، وهيدا الشيء بده فوايد عالية والخسارة بتوقع على المصرف المركزي بدعم استقرار الليرة. وبقيوا ماشيين بالاستقطاب مع انه بلش يتبدل تقريبا من 2011 لما انهارت أسعار النفط. وزيد على هالشيء الحرب السورية وانسحاب الخليج من لبنان، بالإضافة لتغيير طريقة استثمارات العرب من الأموال والعقارات وغيرها للاستثمارات بالسلاح نظرا للحروب بالعالم العربي أو ما سمي بالربيع العربي. وبقي التدهور لحتى فتنا بلعبة تعدد أسعار الدولار، ولعبة فروقات أسعار الدولار على تعددها، وتفنيصة الاحتياط الإلزامي، وتبخر الدولار المفاجئ من السوق، والتحليلات الاقتصادية الخاطئة واللي فيها تناقض وتعمية. وعلى السيرة بتحدى حدا يدعي انه بيعرف شو في احتياطي بالمصرف المركزي او شو في ذهب او وين الذهب او اي تفصيل صغير او كبير. حتى الدولة ما بتعرف شو في بالمصرف المركزي وما بتعرف شو في بالمصارف، ولا بتقدر تاخد ضرائب منهم. المصارف قالوا انه عندهم 21 مليار دولار خسارة، وفي حدا قال اكتر. طيب قداش راس المال؟ طيب قداش فيهم ضرائب للدولة؟ انحصرت السلطة والمصارف وشركائهم بين طريقين، مضطرين يمشوا بواحد منهم،
إما بيتحملوا الخسارة هن وبيلاقوا حل لمصارفهم، وهيدي الطريقة العقلية المنطقية الإنسانية سميها مثل ما بدك، وإما بزتوا الخسارة على المودعين، وهيدا للأسف يلي صار. يمكن اعتمدوا إنه في غاز بالبحر، يعني باختصار بعد ما يمرق الوقت كيف ما كان إذا ما إجانا مساعدات منجيب شركات تنقيب منعطيها حصة كبيرة لنغريها، والحصة الباقية منسكر فيها الخساير، ويا دار ما دخلك شر. ما بعرف، عم قول يمكن، والكلام يطول. وبالختام بحب أقول لكل حدا عنده زعيم أو بحب أي تنظيم: حقك تحب أي حدا، بس كون حر، ما تكون عبد. شغل عقلك، افتح عيونك، اترك التعصب، قول عن الحق حق وعن الباطل باطل. طلع وين صرت وشوف وين وصلوك، كيف عايش، كيف عم تجيب حليب لولادك، كيف عم تاكل وتشرب، كيف عم تأمن دواء وبنزين. قارن حالك بزعيمك، شوفوا كيف عايش وكيف ولاده عايشين. قارن ولادك بولاده إذا كانوا بعدهم بلبنان، وليش هو هيك وانت هيك. فكر بدولة، طالب بدولة، دولة كل شي تحت سقفها، ما في شي فوقها إلا علمها. خلص من سلطة طائفية ميليشيوية همجية دمرت وطنك وسرقت أموالك وأحلامك.